بسم الله. مرحبا بكم أعزائي المشاهدين والمشاهدات. قبل ما نبدأ نرجو منكم دعمنا بإعجاب. إذا اليوم نديرو موسكوتشو بحجم عائلي كبير. إذا موسكوتشو يجي كي القطن. شوفوا القوام تاعو، نقطع لكم شوية تشوفوه. اذا يترعد وحده كي القطن. اذا قبل ما نبدا نصلي على سيدنا محمد عليه افضل الصلاة والتسليم. نبدا على بركة الله. شوفوا كيفاه جا عليه. نبداو على بركة الله. في récipient عندنا إذا مسكوتشو بزوج بيضات فقط وبحجم عائلي كبير ويجي عالي. نديرو رشة ملح وملعقة تاع الفانيلا اللي تقضي على رائحة البيض. Après نديرو كأس ناقص اصبع تاع السكر، نطلعو بال batteur حتى يتضاعف الحجم تاعو يبيض الحجم تاعو. اذا نشوفو كيف تضاعف وبيض الحجم تاع زوج بيضات تاعنا. Après نزيدو كاس ناقص اصبع تاع الزيت، نزيدوه دفعات. اذا نزيدو كيما la mayonnaise على شكل خيط هكذا حتى تقضى الزيت تاعنا. Après نديرو ملعقة كبيرة معمره، انا درت ملعقة، اللي بحب يدير زوج ملاعق. انا قضى لي الكاكاو هنايا. Après درت ملعقة كبيرة معمره bombée تاع الكاكاو. Après نزيدو نحركو هكذا بال batteur. اللي يوصل هنايا نتمنى يدعمنا باعجاب ويشارك في القناة تاعنا. Après نديرو كأس تاع الفرينة معمر مليح. اذا الفرينة هنايا ما نديروش باش ما يهبطش الخليط تاعنا في الفرن. اذا نديرو الفرينة والحليب بالتناوب. نديرو قبل كاس تاع الفرينة، après نزيدو نص كاس تاع الحليب، après نزيدو نص تاع الكاس تاع الكاس عفوا تاع الفرينة، après نزيدو نص تاني تاع الحليب هكذا. اذا هنايا درت الكاس الثاني تاع الفرينة. نديرو زوج اكياس تاع الخميره الكيميائية وزن 10 غرام من هكذا. اذا هذا المسكوتشو بكريمه رائعة. اذا جربوا هذه الكريمة اللذيذة الاقتصادية، تجي ولا اروع. نحركو الاكياس تاع الخميره الكيميائية حتى يتجانس. Après نزيدو نص الكاس تاع الحليب اللي تبقى. اذا بعد ما زدت نص تاع الكاس تاع الحليب، اذا بان لي الخليط خفيف شوية، زدت له زوج ملاعق صغار bombées تاع الفرينة هكذا. اذا كي تشوفوا الخليط تاعكم خفيف مليح زيدوا الفرينة ما تخافوش. Après نديرو اذا هذه السنيوه الصينية اللي فرشت لها ورقة طبخ. Après نصبو كاع الخليط تاعنا. اذا نشوفو كيفاه شوية تاع الخليط برك. شفتوه كيف تنفخ. اذا هنايا حتى تتعمر عفوا الصينية تاعنا. Après نزيدو حبيبات هذا الشوكولا اللي يزيدو بنه على بنه للمسكوتشو تاعنا، ونديروه في الفرن يطيب. في نفس الوقت نديرو الكريمة تاعنا. نديرو كاس تاع الحليب، كاس ونص تاع الحليب. Après اذا قريب كاس الى ربع. نزيدو 3 ملاعق تاع السكر. نزيدو زوج ملاعق bombées تاع la maïzena. اذا الاولى bombée والثانية معمره برك. Après نحركو هكذا بال fouet، كلش بارد في بارد، نحطو فوق النار. كي يبدا يغلي ويثقل. اذا هنايا حطيته داخل فوق النار. بعد ما ثقل، الخليط تاعي زدت له 50 غرام تاع الشوكولا. اذا نشوفوا كيف تبدل اللون تاعو والبنه ما نحكي لكمش. après نزيدو ملعقة تاع المارغرين ولا الزبدة، اللي عنده زبدة يدير الزبدة. اذا هذه الكريمة تجي البنه تاعها ولا اروع، جربوها وديروا لها المسكوتشو تاعكم. جات البنه تاعها كما قلت لكم بنه ولا اروع. après بعد ما طاب شوفوا كيف تنفخ المسكوتشو تاعي. اذا المسكوتشو اذا بنه وروعه. après درت له هذيك الكريمة و vermicelle تاع الشوكولا من الفوق. شوفوا كيفاه. اذا جربوا هذه الكريمة مع هذا المسكوتشو، بنه وروعه. كذا شوفوا كيف جا مسكوتشو ولا اروع. من هنايا بعد ما قطعته، اذا اللي وصل هنايا نتمنى يدعمنا باعجاب. اذا نشوفوا كيفاه جا خفيف وكل قط، نشوفوا كيفاه يترعد وحده. اذا حتى تقطع في الملعقه تاعنا. مسكوتشو بحجم عائلي عالي كل قطن، بنة وروعة. شوفوا كيفاه جا عالي. الى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله.